كان الأول بيخاف إن هو يتعامل مع الناس. مش بيحب يتكلم كتير، بس كان لطيف لطيف مع كل اللي حواليه. فده بيشجعنا ان احنا هنبقى احسن. أنا اسمي مايكل مجدي، عندي 32 سنة. اتعرفت على مايكل لما أنا كان بداية خدمتي هنا سنة 2001 ل 2004. فحسيت فيه إنه هو يحب الخدمة ويحب الهدوء، فأنا حبيت فيه ده. بعد وفاة والده بقيت أنا بس لوحدي معايا. بقى قاعد يمكن ممكن طول اليوم يبقى قاعد في السرير، ما يتحركش من السرير يعني. وما كانش بيكلمني حتى أساسا، حتى يخاف إن يتكلم. كان بيسكت عشان هو كلامه مش زينا، يعني في حاجات غلط شوية أو مكسرة. وبعدين لما جه بقى الرئيس السيسي هنا ابتدى فعلا يدي انطلاقة كبيرة جدا جدا نحو الإعاقة الذهنية. That's now a law here in Egypt. Every company has to have 5% of their employees disabled to have them in the community life in the city. اشتغلت قبل كده مصنع بلاستيك، بتاع البلاستيك بتاع السوبر ماركت. كانوا بيشغلوه يعني أكتر من الشخص العادي، لأن لقوا إن مايكل بيشتغل بذمة. كانوا يوقفوه على مكانتين مش مكانة واحدة، مسافة ما دي تخلص دي يعمل دي مسافة. فمرة يعني تعب، قلت له خلاص يعني مش قادر تكمل. قعد حوالي يعني 9 شهور، بس هم ما كانش عايزين يسيبوه، لأن مايكل لما بيعمل حاجة بيعملها مظبوطة قوي. مايكل لما جه هو كان مش بيحب يتكلم، رغم ان هو بيتكلم كويس. مايكل كان في الاول خجول قوي، يعني حتى لو صبح يصبح وهو مكسوف. عملت له مشروبات، بديته من سحاب المشروبات، وأنا بنختبر الحسابات. مع الوقت، مع التغيير اللي حصل، مايكل بقى بيتكلم معانا كتير جدا، ومع الشباب وبقى بيهزر. مايكل كمان بقى لا بيجربه خلاص، ما بقاش خايف ان هو يغلط. الشغل في العرس حلو، بتعامل مع الشباب حلوين. شغله في الكافيتيريا وعلاقاته مع الناس خلته لا يعني يبقى يتكلم بشكل اكتر، ما يبقاش مكسوف قوي. انا بدي قهوه عربي ايه بدون سكر، مش He عايز always سكر. likes to help. Whatever you ask from him, he will do it. If he doesn't know something, he will go to ask so that he knows how to help you. So the days that Michael is not here, we feel something is strange. Where's Michael? We feel that someone is missing. حد دقيق، حد هادي، حد لما بنشوفه بنحس بالسلام والطمأنينة والجمال، واحنا بنتعلم منه. بصي، بيعجبني في مايكل ان هو بيساعد اللي حواليه قوي. مايكل مثابر وبيحاول، فتعلمت منه المثابرة، ان انا اجرب.
في شباب كانت معانا في الكافيتيريا ولقيت بعد فترة ما يمكن اتدربت شوية واستعادت ثقتها بنفسها، وحسوا ان هم عايزين يشتغلوا في مكان تاني، وهم دلوقتي بيشتغلوا كمان في مكان تاني، وده جزء من الاهداف اللي انا شايفها. واحنا ما كناش عايزين نعين حد بس كده عشان يبقى عندنا حد عنده احتياجات مختلفة، لكن كان نفسنا انه يبقى شخص فعلا يقدر يخش في وسط الشركة ويقدر يكون فعال وبيعمل دور حقيقي. بس احنا لما اتعاملنا معاه لقيناه شخصية فريندلي جدا، وهو شخص دؤوب قوي في الشغل، يعني نشيط جدا في شغله ومواعيده منتظمة جدا. من ناحية الناحية العملية هو طبعا هو شخص إيجابي في شغله جدا. Finding the right job and not the minimum job. The minimum job is a very big mistake because hiddenly when you give someone a minimum job, you tell him you are more disabled, you can't do this, you can't do this. It helps people at workplace remember to accept each other with their difference, to be humble, to be calm, to treat each other in a different way. بحس ان هو مصدر فرحه حتى من غير ما يتكلم. هو مايكل مقل جدا في كلامه، يعني هو في طبيعه تعاملاته هو مقل جدا في كلامه. فاعتقد ان الموضوع لو اتاح لنا تاني هنعملها مره واتنين، يعني ما عندناش مشكله فيها خالص يعني. بالعكس هنسعى لها يعني. أهمية حصول ذوي الإعاقة على وظيفة ومهم ليه؟ أول نتيجة إيجابية عندنا هي الثقة بالنفس وشعوره بانتمائه للمجتمع. يعني أكيد أحلامي للأرشي عامة في وقع عام إنه كل ما قدرنا نأثر في المجتمع بإعطاء موديل لاحترام الكيان الإنساني، إن الشخص المعاق يشعر بفرحه، يشعر بإنه يقدر يقدم حاجة للمجتمع. ايوه كمان ايوه شوية نقدر نوصل بالشباب ان هم يكونوا قادرين زي اي حد، زي اي انسان يكون قادر يعيش حياته مستقل اذا امكن يعني. بقى واثق في نفسه اكتر، لا بقى يخش بقى ليه كاريزما، ليه وضع، بقى يهزر يضحك يسلم، وبقى خلوه يحب الناس، ان هو حببوه في نفسه. عشان انا مقتنعه قوي ان كل شاب من حقه يعيش، من حقه يكون ليه شغل زيه زي بقيه اخواته وبابا ومامته، ان هو ينزل كل يوم من البيت يروح شغله ويجي. اداله امل كده، بقى انسان كويس كده واداله امل. حلو يعني، بحب الشغل، تنبسط.